معصبة معصبة معصبة. قالت لها شو بكي؟ قالت لها كثير معصبة، خلص اتركيني معصبة رح موت. قالت لها ليه؟ قالت لها في واحد ازعر بالشارع الثاني ابن الحرام، اوعى تروحي على الشارع كثير ازعر، امبارح رحت اغتصبني واليوم رحت اغتصبني وبكره رح روح رح يغتصبني كمان. قال في عروس وعريس راحوا على الاوتيل يومين ثلاثة ما عمل معها شيء، هن راجعين شافوا اثنين بيسي بيستين على بالشارع عم يعملوا شيء. قالت له ليك تعال نرجع على الاوتيل شوي. رجعوا طلعوا على التخت، قالت له فيك تعمل مثل هول بيس مثل ما كانوا عم يعملوا على الطريق؟ قال لها طبعا اكيد ولو. قالت له يلا عمول. قال لها مياو. في معها حدا ثلاث رجال كمان بالباص، قررت هيك بدها تتسلى معهم. إذا كل واحد منكم بيعطيني دولار بفرجيكم إجري. الرجال تحمسوا شو دولار ماشي، كل واحد أعطاها دولار فرجتهم إجريها هيك أنجا. قلت له إذا كل واحد بيعطيني 10 دولار بفرجيكم فخادة كلهم. قالوا لا okay 10 10 10 3 فرجتهم فخادة. قالت لهم okay إذا كل حدا منكم بيعطيني هلا 100 دولار فرجيكم وين عملت عملية الزايدة. عم تمزحي. ايه كل واحد 100 100 100 عطشوها 100 معك 50 لجماعة. طلعت هيك من الشباك قلت لهم شفتوا هالبناية المستشفى الحدد. هلا أول حركة الرجال بيعملها يعني كثير بتنبسط المرأة فيها، حركة بإيده. ايه؟ بيعملها والمرأة كثير كثير بتنبسط، قال بس يحط ايده بجيبته ويطلع مصاري. مصاري. وفي حركة المرأة بتعملها الرجال كثير بينبسط عليها، الحركة بلسانها المرأة بتعملها والرجال كثير بينبسط عليها، قال بس تحط لسانها بتمها وتسكت. في صبي صغير وصل عند امه هيك قال لها مامي مامي احذري شو امبارح بس رحت عند الجيران، ايه اجى البابي مع السكرتير على البيت بسرعة هيك وفات بلا ما حدا ينتبه وما شافنا حتى، وقرب هيك وباسها وفك لها القميص وقالت له لحظة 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 هلا بس يجي بيك من الشغل بالليل بتخبرنا هالخبريه نحن وقاعدين عم نتعشى. قال لها okay okay مامي. فاتوا هيك على العشاء قعدوا كذا، قالت له ايه حبيبي خبرني شو كنت عم تقلي اليوم؟ قال لها مامي مامي اليوم الصبح وقتها كنت عند الجيران اجى البابي هو السكرتير ايه وقرب باسها فتح لها القميص وعمل لها مثل ما كان يعمل لك عمو خليل بس البابا يسافر. محشش عنده فحص، محشش عنده فحص، سألوه اعطينا 4 اشياء حسنه بحليب الام. حشش هذاك مش كثير مركز يعني، فكر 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 قال لهم كتب لا يحتاج للغلي بس منيحة، لا تسرقه القطط بس بتجنن، متوفر 24 على 24 ابدا. من بعد بيعطيه الرابعة فكر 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 يحفظ بعلب جذابة.